كنت نضرب شال تاع مولوديه قبيل، من بعد ضربت السخانه. supporter مولوديه، قلنا حاجة. ما ملاح، هذا واش نقول لك، ما ملاح، وان شاء الله ان شاء الله تسقم الاحوال، parce que بداو يصعبونا فيها. صح تلعب champion ان شاء الله. ما ملاح، ما ملاح، ضربونا شبعين. شوفوا.